السلام عليكم الخوت. المهم في هاد لا فيديو غادي نشرح لكم كيفاش ممكن تعرفوا لي زابليكاسيون اللي كيدخلوا لي دوني ديالكم، يعني المعلومات والمعطيات ديالكم، وكيفاش مثلا يعني دير واحد الحيلولة بين لي دوني ديالكم وهاد لي زابليكاسيون، هاد التطبيقات، باش تعرفوا اي تطبيق شنو المعطيات وشنو هما المعلومات اللي كيسيبلي او اللي كيركز عليهم في سميتو في الهاتف ديالك. وكاينه طريقه اللي غادي نطرحها، هو كيفاش انك تستعمل هاد لي زابليكاسيون ما تعطيهمش لوتوريزاسيون باش يدخلوا لي كونتاكت. كاين بعض المرات ديجو عندك، كاينين شي لي زابليكاسيون يعني انت ديال اللغه ولا ديال الترفيه ولا ديال لي فيديو باش تصاوب شي حاجه يعني كتخدم بها انت. ولكن بعض المرات كيدخل لك شي معطيات وانت كتشوف باللي هذوك المعطيات ما كاينلاش كاع يدخلوا ليها، وبالمقارنه مع التطبيقات اخرى اللي انهم ما كيركزوش كاع على المعلومات ديال المستعمل. اذا كتدخلوا لهاد جيستيون دي زوتوريزاسيون هي هادي. يعني كتشوف مثلا انا عندي هاد لي زابليكاسيون ديال لي كونتاكت، مثلا نشوفها شحال من ابليكاسيون كتركز لي على لي كونتاكت ديالي. ها هما كاينه هادي. شوف هاد الابليكاسيون ديال اجندا اوتوريزي، انا عاطيها لوتوريزاسيون. هاد اجندا، هادي ديال الاجندا، وكاين هادي ديال لي كونتاكت، وهادي ديال درايف، وهادي ديال الايميل. الانستغرام تاعي داخله لي لي كونتاكت. هادي ديال لي ميساج، هادي طبيعيه ديال لي ميساج، انك ملي كتبغي تكتب ميساج اوتوماتيكمون يعني كيطلعوا لك لي نيميرو. كاين لي بارامتر مسألة عادية دي لي فوتو. علاش لي فوتو؟ مثلا لانه مثلا ملي كتبغي تبارطاجي، بديت تبارطاجي مثلا لي فوتو مع لي زامي ديالك ولا شي حاجه، كاين هاد سانكرونيزي لي كونتاكت، هادي ماشي مشكل. لا التليجرام مثلا، التليجرام والواتساب هما كيخدموا سميتو بلي كونتاكت. اذا انا مثلا هاد انستغرام ما عندي ما ندير بها، ما بغيتش نعطيها لي كونتاكت ديالي، كندخل كندير غوفوزي. كاين اوتوريزي وكاين هاد غوفوزي. وباش كيعجبوني هاد لي كونت هاد لي زابليكاسيون يعني شفافين، يعني كتقول لك اوتوريزي غوفوزي، انا غندير غوفوزي، ما ندير سميتو بها هكاك. وكاين هاد لي زابليكاسيون مثلا اللي بغاو يدخلوا عندي انايا لي كونتاكت ولكن ما بغيتهمش. هاد ادوب، اب جاليري، كروم، دوك، ديو، فيسبوك جاليري، جيميل. يعني كاين بزاف ديال الحوايج. يعني انفو مثلا انا هاد التليجرام بغيت تدخل لي كونتاكت كندير لها غوفوزي، هي اوتوماتيكمون كتجي لهنايا. ها هي فين هي التليجرام؟ ها هي كتجي لهنايا. كاين عاوتاني يوتيوب كيدخل لي كونتاكت. كاين هاد كويك، هاد لابليكاسيون هادي ما سمحتش ليها كاع. المهم نشوفوا عاوتاني هاد لي كونتاكت، نشوفوا يعني انا نركز لكم على الحوايج المهمين بزاف. انفورماسيون د لوكاليزاسيون، شكون اللي كيتبعك يعني في شكون اللي كيتبع المسار فاش كتمشى. كاين هاد مابس توجور اوتوريزي، عندي انا مابس توجور اوتوريزي، ريفوزي او اوتوريزي سولمون سي لابلي اي اونكور دوتيليزاسيون. هاد خاصيه مزيانه، يعني كيقول لك ممكن تعطي لوتوريزاسيون غير فاش كتاكتيفي هاد لابليكاسيون. انا غندير هاد الثانيه هادي، غندير اش كيقول لي هنا: si vous refusez cette application il est possible de cela affecte certaines fonctionnalités de base de votre appareil. ماشي مشكل. ها انت كاينين هاد لوتوريزاسيون اللي بغاو يعني اللي بغاو يدخلوا لوتوريزاسيون ديال اللوكاليزاسيون، ولكن ما قبلتهمش. كاين ها هما اباغاي فوتو، كلافيي، فيسبوك، جالوري، اورلوج، ميسنجر. ما عنديش انا في التليفون ديالي، ما عنديش. هو من الاحسن ما يكونش عندك دي زابليكاسيون اللي ما مشهورينش وما معروفينش بزاف وكذا. هادو اما انا عندي بزاف يعني لي زابليكاسيون اللي معروفين بحال فيسبوك، جالوري، يعني كيكونوا في اي تليفون. ومن الاحسن الواحد مثلا عنده شي ابليكاسيون مثلا يعني ما معروفاش بزاف، ولا
كذا من الاحسن ما يديرش ليها اوتوريزاسيون ويني راسو. وكاين عاوتاني ديال جورنال دابيل. يعني انا عندي جوج حوايج، هاد جورنال دابيل، عندي هاد تيليجرام ما بغيتهاش تدخل ليا لي زابيل ديالي، وعندي لي كونتاكت ماشي مشكل لانهم من لي كونتاكت كندوز لي زابيل. كاينه هاد يو غاليري جوجل مود فيتش فونوكلون فونكلون سونتي تيليجرام واتساب، ما بغيتهمش انا يدخلوا ليا لي جورنال دابيل، يعني داير لهم نو اوتوريزي. كاين عاوتاني دون لي زاكتيفيتي كونتاكت اباغاي فوتو، يعني لي زابليكاسيون اللي كيدخلوا لك لاباراي فوتو، فهمتي؟ يعني بزاف ديال الناس كيخافوا يتصوروا وما عارفينش وما فدوش وما في شي بلايص مثلا. عندك هذه داخله لك لي زاباغاي لانها نورمالمون كتاخد بها دي فوتو، ولكن انا ما بغيتهاش مثلا كندير ليها غو فيزي. هي حتى كنبغي نستعملها هاديك الساعه كندير اوتوريزي. عندي هاد انستغرام مثلا، هاد سبيتش واي مثلا ما بغيتهاش ندير غو فيزي. عندي هاد انستغرام ما عنديش بزاف ديال لي فوتو مثلا بحال هاد انستغرام كتخدم بلي فوتو، يعني فاش كيكون دي زابليكاسيون مثلا ما بغيتيهمش ما كتعرفهمش مثلا موزلين برو مثلا، هاد المهم تويتر ماشي مشكل. انا ما عنديش بزاف دي زابليكاسيون يعني اللي هما كيشكلوا خطوره على الهاتف ديالي. اجوندا مثلا عندي جوج حوايج، اجوندا هادو كاملين نو اوتوريزي، هادو ما داخلينش لاجوندا ديالي، داخله ليها ليمايل حيت كنتعامل بسميتو بالايمايل عادي. شكون اخر؟ المهم لي سي ام اس شكون ها هما جيستيونير. انا هادي غندير لها فيجي واتش هادي، حيت هي واحد الابليكاسيون دو باز. المهم الخوت نتمنى ان هذا الفيديو فيدكم، ونشوفوا هذا الميكرو حتى هي الميكرو شكون اللي كيجسس عليك مثلا. كاين واتساب عادي، يوتيوب مثلا انا ما كاينلاش هاد يوتيوب يدخل لي الميكرو ديالي. هاد انستغرام ولا كتسجل بها دي فيديو، هاد كابتور دو فيديو كاينه، اباغاي فوتو ملي كتسجل فيديو. يعني من الاحسن يكون عندك دي زابليكاسيون دوباز اللي هما اسونسيل باش تخدم بهم، يعني اللي كيكونوا كتلقاهم كيخدموا هاد دي زوتيل. اما شي وحدين اخرين ما عندك ما دير بهم، مشاك فيهم انت بحال هاد روفيرسو كونتكست انا داير ليها ريفوزي لان ما علاش بغات الميكرو، يعني ما كنسيفط بها دي ميساج اوديو ما والو مثلا بحال هاد ميوزيك ما عندها ما دير بالميكرو ديالي، فهمتي؟ ما نديرش ليها اوتوريزي، غندير لها ريفوزي. يعني باينه ماشي بحال الواتساب ولا شي ابليكاسيون اخرى اللي كتخدم بها انت اوديو. يلا الاخوان، نتمنى يعجبكم بهذا الفيديو، والى موعد اخر في شي موضوع اخر ان شاء الله. تحيه لكم.